شفت؟ جايبك تمضي العقد في مطعم شبه الكارير مود ومظبطك وجايب لك شنطه سمسونايد، ها؟ مالكش حجه. والله يا كابتن انا بجد مش مصدق اني هلعب في نفس النادي اللي انت لعبت فيه. بالمناسبه السعيده دي احنا نطلب اجنحه على العشاء، ناكل وينجات. اوعدك يا كابتن مش هتندم على الصفقه دي ابدا. يلا بقى نمضي. قبل بس ما نمضي العقد عايز ادردش معاك شويه، اعرفك اكتر كلاعب. قول لي مثلا مين قدوتك؟ مين في رايك افضل لاعب في التاريخ؟ ميسي طبعا. ميسي مارادونا عمك؟ ما اعرفش انا ما لحقتوش قوي وعم الجميع وعم المطعم كله. وانا اقصد اقول ان هو قديم شويه الباي الصحيح، رب على الهمبرجر والوجبات السريعه والتريشتيجن. زي مارادونا ده انا عباره عن ارجنتيني صميم صميم صميم، ونادي نابولي تاريخ مدى الحياه. بالراحه شويه يا كابتن، دي اذواق شخصيه يعني. زفت وريحتك بسطرمه، ما تعرفش تكسب التحامات هوائيه يا قزم. انا ريحتي بسطرمه؟ اسف جدا، انا اصل كنت مهاجم صريح فتلاقيني دايما بقول الصراحه. مهاجم صريح ها؟ طب انت عمولتك في الصفقه دي 10% فعلا؟ صح 50%، ومسمسر على فاك 2 بيتش باجي وشاليه في اليونان ووجبه دينر بوكس من غير كولسلو. طب انتوا بقى جايبين نلعب اساسي ولا احتياطي؟ هنطلعك اعارات في الدرجه الثالثه. امال جايبيني ليه؟ هنعمل بيك محتوى تيك توك. قصه عمر مرموش دي بتاكل مع الشباب فعايزين نكررها. ده مش قصته بس، خليتني اعمل قصته. انا مش مصدق، انت كده ناقص تقول لي ان اسوأ لاعب في العالم. لا طبعا ما تقولش كده، انت تالت اسوأ لاعب في العالم، في 2 عندنا اسوأ منك. أعزائي المشاهدين ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج الدحيح. هاشم المشاهد الجميل، سنة 1960 الأرجنتين كانت مفرخة بطارية أرانب بيتولد فيها يوميا 1300 طفل. دي مش زيادة سكانية، ده انفجار سكاني. اللي بيحصل يوم 30 أكتوبر إن بين ال 1300 طفل دول هيتولد واحد اسمه هيرتبط باسم هذه البلد إلى الأبد، عشان لما تتقال كلمة الأرجنتين هيجي بعدها على طول دييجو مارادونا. في بونوس آيرس في واحد من أفقر الأحياء في الأرجنتين، فيلا فيوريتو، بيخلف دون دييجو مارادونا ومراته دالما سلفادور المعروفة باسم دونا توتا. خلفوا يا عزيزي ولد بعد 4 بنات، هيسموا هذا الولد على اسم جده دييجو. دون مارادونا ومراته مش من العاصمة الأرجنتينية بونوس آيرس أصلا، هم ولاد منطقة ريفية في مقاطعة اسمها كورينتس، مقاطعة موجودة شمال شرق الأرجنتين. الراجل ومراته كانوا عايشين في حالة من الفقر الشديد، وبالتزامن مع ده في أوائل الخمسينات كانت بتحصل هجرة ضخمة من الأرياف للمدينة. الناس كانت تقول ما نروح العاصمة يمكن نلاقي فرصة حياة أفضل، نلاقي شغل أحسن. أبو دييجو كان شغال في مصنع لطحن العظم. ليه بيطحنوا العظم؟ عشان يتعمل منه علف. دي شغلانه شاقه جدا وما بتجيبش فلوس كتير. مراته بقى كانت شغاله خدامه في البيوت. البيت اللي اتولد فيه دييجو كان عباره على اوضتين صغيرين من الصفيح على اطراف المدينه، ما فيهمش لا كهرباء ولا ميه ولا حمام. كل يوم الفجر كان بيصحى دون مارادونا يروح المصنع يشيل عظم الحيوانات، جسمه يبقى متغطي بالدم وبقايا الحيوانات. بياخد العظم ده يطحنه بشكل يدوي عشان يدوب يبقى معاه اكل العيال. شغل عدد ساعات طويله وارهاق عشان بس ياكل العيال. الاسره بالرغم من الفقر الا انها كانت سعيده. الاب والام مثلا كانوا ناس محبوبين جدا في الحي. في سن 3 سنين الاب هيحتفل بعيد ميلاد ابنه الدلوعه دييجو وهيجيب له هديه. تخيل يا عزيزي ايه الهديه؟ الهديه هتكون كوره قماش، كوره الواد يتلهي فيها عشان يبطل زن وعياط. ولكن اللي بيحصل بيبقى ابعد من كده بكتير. الواد اتعلق بالكوره بشكل غريب، الكوره ما عادتش تفرقه. من كتر حبه فيها ما كانش بيخلي حد يلعب معاه بيها. وعلى عكس قصص الناشئين اللي بقوا نجوم بعد كده، فمارادونا علاقته بالكوره ما بداتش في الشارع، ما كانش بيرص الطوبتين ويلعب. مارادونا ما كانش بيحب يلعب مع حد بالكوره، هو بس يقعد ينطط فيها، يرزعها في الحيطه وترد له، يستقبلها ينططها كام نطه، يرزعها في الحيطه وترد له. كان بيلعب سكواش بالكوره، كان بيبني ملعب في خياله، فريق كامل بيرقصه في دماغه ويفضل يلعب مع نفسه. كل ده في محيط ضيق، محيط بتاعه هو. مارادونا لما يفتكر اللحظات دي بيتكلم عنها ويقول في الوقت ده ما كانش عندي غير صاحب واحد بس، الفقر. الحقيقه يا عزيزي ان الكوره اللي احنا بنتكلم عليها دي مع الوقت هتبدا تتحول بالنسبه لمارادونا الى الام اللي هتحضنه في الوقت اللي العالم كله بيتجاهله. مع الوقت دييجو الصغير بدا يكسر خجله، يخرج يلاعب عيال الجيران، يشوف مستواه عامل ازاي بدل الحبسه اللي هو محبوسها دي. كل ده بقى موهوب وبلعب الكوره في خيالي. وهنا يا عزيزي كانت المفاجاه، الشارع كله بقى ايه الواد ده يا جدعان؟ الناس كانت بتلم بعضها تشوف الواد اللي عنده 8 سنين اللي بيرقص فرقه كامله. العيال سموه ابن الشيطان لانه كان بياخد الكوره من تحت رجليهم من غير ما يحسوا بيه. في الوقت ده الجيران سموه القصير اللي بيرقص الهوا، ايه الشبر والنص اللي بيرقص العيال دي كلها. بعد الايام يا عزيزي بيعدي على الحي كشاف ناشئين، كشاف اسمه فرانشيسكو كورنيخو. الراجل بيلمح ناس بتلعب كوره فبيقف يتفرج، بيلمح عيل صغير انج
جدا بالكوره مش راضي يباصي لحد. مين اللي شايل زرار الاكس من عنده ده؟ الكشاف بيتفرج عشان مع الوقت يبدا ينبهر. الواد بيعمل حاجات لعيبه عندهم 20 سنه واكتر ما بيعرفوش يعملوها. هنا فرانشيسكو من غير اي كلام بياخد مارادونا من ايده ويدخله اختبارات نادي ارجنتينوس جونيورز. وهنا الكل بيتصدم تاني، يا جدعان ده مش مجرد لعيب شوارع او لاعب هاوي، الواد بينزل يرقص في الخمسه والست لعيبه لوحده، بيستلم الكره وبيلعب بيها بكل وضع، وهو واقف وهو قاعد وهو نايم. المدرب لما شافه قال الواد ده مش محتاج فريق كره ينضم له، ده فريق كره لوحده، احنا هنعمل اختبارات ونقدم عشان نبقى اعضاء دييجو مارادونا. وهكذا مارادونا بينضم لفريق الاشبال اللوس كيبوليتس او فريق البصلات الصغيره، غالبا عايزين يسموهم كده، اللي كان بيلعبهم كان بيعيط. ومن البصلات الصغيره وفي سن ال10 سنين يبدا الارجنتينيين يسمعوا عن ولد عجيب ملوش مثيل في عالم الكوره، واللي بسببه الفريق كسب 136 ماتش على التوالي، بيلاعب العيال ايزي. الصحافه تبدا تكتب عنه، التلفزيون الارجنتيني يروح يسجل معاه، يصوروه حتى وهو بينطط برتقان بيتحكم فيها زي ما تكون كوره بالظبط، وهو عنده 15 سنه بس. مارادونا بينضم للفريق الاول بتاع ارجنتينوس جونيورز. المعلق في التلفزيون هيقولوا بصوا يا جماعه الواد اللعيب ده شايفين صغير ازاي، ده كانه بيلعب كوره من 30 سنه. اداره ارجنتينوس جونيورز هيقولوا مارادونا ولا اطلب واتمنى، لا شوف انت عايز تعمل ايه انت معانا. هنا مارادونا يا عزيزي من غلبه هيقول لهم على حلم حياته، انا عايز بيت اعيش فيه مع ابويا وامي. الاداره تقول له بس كده احلى شقه. وهنا يتحقق اول حلم لدييجو مارادونا ويخرج من فيلا فيوريتو الى الابد. لكن يا عزيزي الحكمه بتقول فقير مره فقير طول العمر، لان الفقر بيسيب جوه الانسان علامه مهما كبر، حتى لو بقى اغنى انسان في العالم عمره ما هينساها، هتفضل الحته دي طول حياتك تلعب بيك. وده بالظبط اللي حصل مع دييجو ارماندو مارادونا. في الوقت ده سنه 1976 بيحصل في الارجنتين واحد من اهم الاحداث السياسيه. الجنرال خورخيه فيديلا بيقود انقلاب عسكري دموي بيطيح فيه بالرئيسه إيزابيلا بيرون، ويبدا حرب على الشيوعيين والبيرونيين. فتره يا عزيزي هتعرف في الارجنتين باسم الحرب القذره، لانها كانت حرب حقيقيه كان بيتعمل فيها ما يسمى برحلات الموت. بيمسكوا الشيوعيين يركبوهم طياره ويرموهم وسط المحيط. 30,000 شخص اختفوا للابد، كتير منهم كانوا جيران لدييجو مارادونا، شباب بيتبص لهم باحترام من جيرانهم فجاه بيختفوا، شباب ومعارضين ومثقفين. 30,000 واحد يا عزيزي، 30,000 حياه فجاه اختفوا. مارادونا كان شايف اللي بيحصل، كان فاهمه ومتألم عشانه جدا، ويبدا الحكام الجداد يعملوا سياسات اقتصاديه بتزود من معاناه الفقراء اكتر واكتر. مارادونا في الوقت ده كان الحظ بدا يضحك له صحيح، لكنه كان ابن الفقر وعمره ما انكر ده. لكن يمكن الحاجه الوحيده اللي بيقول ان هو قادر يعملها انه يفرح الناس، يقدم لهم سعاده. وشئنا ام ابينا السعاده في بلاد كتير جدا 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 هي كره القدم. 90 دقيقه من منافسه ممتعه جدا بدات تهون عليك ايام فاتت وتعدي ايام جايه كتير، مسكنات لناس فقيره وضعيفه ومحتاجه. وسنه 1978 الفقراء في الارجنتين كانوا على موعد مع الفرحه، لان الارجنتين سنه 78 هتنظم كاس العالم. ساعتها مارادونا اللي كان حديث الارجنتين وقتها هياخد اكبر صدمه في وشه. مدرب المنتخب بيقرر ان هو ما يلعبهوش بحجه ايه؟ الواد لسه صغير. عادي يا عزيزي، مهما حسيت ان انت قراراتك غلط وما تفكرش بطريقه مثاليه، فانت يا عزيزي اكيد احسن من مدرب الارجنتين في كاس العالم اللي بيتلعب على الارجنتين اللي كان معاه مارادونا وما لعبوش. مارادونا بيحكي بمذكراته ان الليله دي هي اكتر ليله عيط فيها، بس عشان هو مارادونا ما قدرش يشوف غير ان الظلم ده جزء من حاله البلد كلها، ده وضعنا كلنا، ما جاتش على دييجو. وقتها الارجنتين هتكسب كاس عالم، ولكنه كاس عالم مشكوك في امره. اصل دي نعاله كده يا عزيزي، الارجنتين عشان ما تطلعش من الكاس كان محتاجه تكسب بيرو فرق 4 اجوان، ووقتها بيرو ما كانش فريق هفا. لكن فجاه كده بيحصل مفاجاه في الملعب وتشوف لعيبه بيرو كانهم فطرانين فول، حاله من الخنوع والاستسلام والطاعه، يسيبوا الجول يخشوا ورا الجول مش فارق مع اهلهم حاجه، ما بيزعقوش لبعض حتى. الماتش يا عزيزي بيخلص 6-0. بنلاقي بعد كده لعيبه بيرو بيقولوا لبعض كلام غامض معناه الماتش ملعوب من قبل ما يبدا، احنا مش هنلعب ماتش اتلعب خلاص. بعد سنين العالم كله هيعرف ان خورخي فيديلا عمل صفقه مع حكومه بيرو واشترى منهم الماتش، قدم لهم مساعدات اقتصاديه كبيره عشان يعدوا الماتش. هتكسب ايه يعني؟ الميداليات بتروح وتيجي، لكن الصحه، التعليم، البنيه التحتيه مالهاش خط، مساعدات يالا، تنميه اقتصاديه يالا، تعالى نبني بيرو سوا انا وانت يالا، اهلني بس الدور اهلني. ده يا عزيزي اتعرف في التاريخ باسم ذا ديرتي جيم. مارادونا ساعتها كان بيقول ان هو فرح مع الشعب بالفوز بكاس العالم، لكنه كان حاسس ان البطوله دي بطوله عار، ويمكن ده كان احساس عند ناس كتيره جدا من الشعب الارجنتيني، فوز غير مستحق. السنه اللي بعدها مارادونا بيروح كاس العالم للشباب في اليابان، وهناك بيأدي اداء مذهل جدا وبيجيب 6 جوان، بينجح في قياده المنتخب بتاعه انه ياخد الكاس. وساعتها الصيت اللي كان عامله جوه الارجنتين بدا يخرج بره، تبدا الصحافه العالميه تكتب عنه. احد الصحف الايطاليه هتقول عنه ان ده يا جماعه مش لاعب كوره، ده شاعر، ده بيكتب بجسمه على ارض الملعب. بيرجع بعدها مارادونا هو والفرقه بتاعته ويستقبلوا خورخي فيديلا، بيستقبلهم استقبال رسمي ابطال الكاس. التلفزيونات والصحافه اللي تبع الحكومه الارجنتينيه
تستضيف دييجو مارادونا وتقول له ها تحب تدي البطوله لمين؟ تحب تشكر مين على البطوله؟ فيقول لهم بابا. فيقولوا له طبعا طاعه الاب وجبه، بس مين كمان؟ فيقول لهم امي برضو وقفت معايا، المدرب عمل شغل ممتاز. هيقوموا قايلين له مش عايز تشكر في حد اكبر شويه؟ احنا تعبنا وشينا في الحواري ومحدش ساعدنا غير ربنا. الصحافه كمان لاحظت ان هو كان فرفوش يرقص ويلعب ويتكلم مع اللعيبه، لكن يجي مسؤول حكومي يقفل وشه، الابتسامه تختفي ويكشر. مارادونا في مذكراته بيحكي عن الموقف ده ويقول كنا ابطال العالم، بس انا كنت عارف من جوايا ان انا عايش في بلد بتعذب وبتخطف الناس. كنت صغير بس كنت حاسس بالوجع. كاس العالم للشباب بينقل مارادونا لمرحله جديده وبيبدا يجي له عروض بقى. جاله عرض من ناديين، العرض الاول كان من ريفر بليد وده نادي المليونيرات، ده نادي الجزيره بتاعهم، نادي الصفوه على الاستقراط. العرض الثاني كان من بوكا جونيورز، النادي اللي واخد اسمه من حي بوكا الشعبي، الحي اللي تاسس فيه النادي واسسته الطبقه العامله في الوقت ده النادي بتاع الدهماء وملح الارض. لو انت يا عزيزي مكان لاعب زي مارادونا اكيد هتروح للنادي الكبير، نادي الصفوه، تاخد فلوس اكتر وتعيش وسط ناس نظيفه، نشوف العز بقى ونعرف الاغنياء عايشين ازاي. الا ان يا عزيزي مارادونا بيختار العرض الاقل، بيروح بوكا جونيورز، النادي اللي بيحبه وكان بيشجعه هو واسرته. في السنه دي بوكا جونيورز ما كانش مرشح انه ياخد الدوري عشان بيظهر مارادونا ويشيل الفريق على كتفه. وفي ماتش الديربي بين بوكا جونيورز وريفر بليد مارادونا بيكون في الميعاد وبيجيب جون اسطوري، بيرقص الجون ويوقعه على الارض، يستنى المدافع ينزل على الارض عشان يقوم مدخل الجون بتاعه. ده جون هيتحول لرمز عند كتير من الارجنتينيين. احنا هنا يا عزيزي مش قدام جون عادي، احنا امام صراع طبقي بينتهي ان الفقر بينتصر فيه والفقراء نادرا ما بيكسبوا. مارادونا هنا بقى رمز، مش بس لانه رفض عرض المليونيرات، لا ده كمان ذل فرقتهم. موسم يا عزيزي بيخلص وبوكا جونيورز بياخد الدوري، بيجي كاس العالم 82 والكل قاعد مترقب ومنتظر. ولكن اللي بيحصل ان الارجنتين بتعمل اداء سيء جدا في البطوله. وفي الدور الثاني في ماتش الارجنتين قصاد البرازيل، الارجنتين بتكون خسرانه 3-0. مارادونا هنا بيتعصب على مدافع برازيلي بيلعب قدامه وهوب بيرزعه شلوت في بطنه عشان يطرد فورا. حادثه يا عزيزي غريبه، ولكن وقتها العالم شهد مولد نجم. العالم شاف وقتها معجزه كرويه اسمها مارادونا. وهنا تيجي له عروض تاني لمارادونا. انت يا ابني ايه اللي معادك عنه؟ قاعد بتعمل ايه؟ قاعد ترقص لي تانجو وتهزر مع صحابك؟ اخرك في الكوره بوكا جونيورز وريفر بليد؟ ولا تعالى اوروبا، ولا المجد كله في اوروبا. وهكذا يا عزيزي. وفي صفقه تاريخيه سنه 1982 مارادونا بيتباع لبرشلونه اللي بتبقى اغلى صفقه في التاريخ ساعتها بقيمه 7.6 مليون دولار. مارادونا بيروح برشلونه وهو عليه امال كبيره جدا، ولكن مع الاسف بيظهر وبشكل واضح الوش الثاني من مارادونا. ما هو يا عزيزي زي ما انت عارف في اتنين مارادونا اللي بيرقص الفرقه كلها ويجيب اجوان في الخصم، وفي مارادونا اللي بيرقص كاريره ويجيب اجوان في نفسه، النسخه اللي بتضرب بالشلاليت. في برشلونه بنشوف مارادونا الطفل الصغير اللي بيحب يلعب بالكره لوحده، الطفل بيلعب عشان مزاجه ومزاجه بس. بدا مارادونا يكتشف ان الكره الاوروبيه في حاجه اسمها انضباط وفي حاجه اسمها تعليمات، في حد اسمه المدرب وفي حاجه اسمها الاداره. فيبدا مارادونا يحس بخنقه، يحس ان هم بيعاملوه على انه سلعه، وساعتها اقول يا ريتني كنت سلعه عشان يدفع فيا 7 مليون دولار. انا الثمن ده بالنسبه لي سهل جدا عشان ابقى اوبجكتيفايد. كمان مارادونا في برشلونه هيكتشف قسوه الصحافه والاعلام. بعد ما يوصل برشلونه فتره قصيره هيجيله التهاب كبدي فيقعد يتعالج 3 شهور، وهنا الصحافه تكتب عنه وتقول اللعيب اللي دفعنا فيه دم قلبنا ما بيهتمش بصحته وبيخسر النادي، هي دي الصفقه اللي تستاهل يدفع فيها المبلغ ده. مارادونا بعدها يتصف رجله ويجيله كسر يقعد في بيتهم 4 شهور، فالصحافه تهاجمه من تاني وتقول ده جاي علينا بخساره. يخسر برشلونه الدوري مره، في المره الثانيه يبقى مركز ثالث، فهنا يتقال على مارادونا انه صفقه خسرانه فاشله. طبعا مارادونا من ناحيته هيتجنن، حاسس بخنقه وحاسس ان هو مش عارف يثبت نفسه وكاره المكان باللي فيه، لغايه ما بتيجي لحظه الانفجار. نهائي كاس الملك 1984 بين برشلونه واتلتيك بلباو. بلباو كان واخد الدوري من برشلونه مرتين، وكان عندهم يا عزيزي لاعب اسمه الجزار، هو ده اللي كسر رجل مارادونا وقعده في البيت 4 شهور. واضح من اسمه هو بيعمل ايه في الملعب، ما بيرحمش اي لحمه. شاف اللي ابوك كان بيعمله في الحيوانات اهو. جمهور بلباو بدا يشتم مارادونا هو وعيلته وامه. بعدها لاعب من بلباو استفزه بالكلام وزقه بايده. ساعتها مارادونا انفجر، ما هموش ملك اسبانيا اللي بيتفرج، ما هموش شاشات التلفزيون اللي بتنقل الحدث. الوش التاني بتاع الشوارع بتاع مارادونا بينزل، عايزني اسوق الغبيه عليك هسوقها عليك، ويتقلب الماتش لخناقه في حواري، كشافات، بوكسات، شلاليت، يطير يضرب يقع ويقوم. الماتش قلب اليمينيشن تشامبر، كل ده والملك قاعد بيتفرج على الماتش. مش محتاج اقول لك طبعا ان مارادونا وقتها اتوقف عن اللعب، واداره برشلونه هتقول له كفايه عليك كده قوي، احنا عايزين نبيعك، انت شخص يصعب السيطره عليه وعلى اصاباته وعلى الاصابات اللي بيجيبها للناس. مارادونا وقتها هيقول عليهم ان دي ناس بتحب الفلوس اكتر من البشر. طيب هتروح فين يا عم دييجو؟ محدش في اسبانيا عايز يشوف وشك، التقرير الطبي لضحايا اتلتيكو بلباو بيدينك. فجاه كده يا عزيزي بيتقدم لشرائه فريق ايطالي اسمه نابولي، نادي متواضع عمره ما خد الدوري الايطالي وبيتصارع على الهبوط، نادي في المركز ال17. والغريب
الغريب يا عزيزي ان اشهر لاعب في الوقت ده دييجو مارادونا بيوافق يروح لنابولي. اغلى لاعب في العالم راح لنادي في الدوري الايطالي في المركز ال11. يا عزيزي كاني بقول لك ان سيراميكا كليوباترا مضت لامين يامال وبمزاجه، مش واعدينه بتشطيب البيت، مش هيظبطوا له رخام الحمام بباقي فلوس الصفقه. الاغرب بقى النادي الغلبان ده قدر يدفع كام؟ 12 مليون دولار لمارادونا. وفي المؤتمر الصحفي اللي بيتقدم فيه مارادونا هيطلع صحفي يضرب كوسه في الكلوب ويقول لمارادونا انت عارف ان انت جايب فلوس الكامورا؟ مارادونا يستغرب السؤال يقول له هو ايه الكامورا دي؟ هنا محدش بيرد عليه. لكن فجاه يا عزيزي رئيس النادي بيخطف الميكروفون من قدام مارادونا ويزعل الصحفي يقول له اطلع بره، انت ازاي تقول حاجه زي كده؟ مارادونا هنا حاسس ان هو المفروض يتقمص، بس هو مش عارف المفروض يتقمص من ايه. هو ايه الكامورا اللي معاه 12 مليون دولار دي؟ وانا بتهم يمكن مارادونا لو كان فهم ساعتها ايه اللي بيتقال له كانت حاجات كتير جدا اتغيرت. وعشان ما اسيبكش محتار زي مارادونا خليني افهمك. ابو حميد انت بكام ايطالي؟ ولد انا قلت لك في الفاتيكان ضعيف بس في الايطالي حريف. انا من صغري وانا مولود في فينيسيا على فكره، ماما كانت دايما تنزلنا في القارب. احلى طفوله عشتها في فينيسيا، للانس في فينيسيا، انا بغنيها كده. الكامورا يا عزيزي هي مافيا نابولي. ايه العصابه اللي في نابولي. في مدينه زي دي الكامورا ما تبقاش مافيا عادله زي بتاعت جاد فاذر كده، ما يجيبوش الحق للناس وفاميلي كامز فيرست والكلام ده، لا، عصابه شريره وحشه، دوله جوه دوله ما تدخلهمش بيتك. صحيح هذه العصابه بتشتغل في جميع انواع الجريمه المنظمه، مخدرات تلاقي، تهريب تلاقي، دعاره تلاقي، اي حاجه فوق ال5 سنين سجن احنا جايين. لكن في نفس الوقت العصابه دي هم اصحاب المدينه، هم اللي بيخططوا الشوارع، هم اللي بيبنوا البيوت، هم اللي بيأجروها، هم اللي بيشغلوا شركات الحياه اليوميه، شركات جمع الزباله وشركات المرافق، كل ده في ايد المافيا. الكامورا المافيا بتاعت نابولي مسيطره على اعضاء البرلمان والمحليات والشرطه. لو انت في نابولي بتدور على شغل الكامورا تجيب لك شغل. عشان كده كان سهل جدا ان انت تجندهم في العصابه. اطفال كتير اتجندوا في الكامورا عشان الفقر والبطاله. يا نهار اسود يا ابو حميد، يعني الصحفي ده كان بيحارب الفساد وعايز يفضح المافيا؟ ايوه يا عزيزي، في مؤتمر صحفي في اشهر لاعب في العالم. تخيل بقى هو فين دلوقتي. المهم بيخلص المؤتمر وفي مشهد اسطوري بيتم تقديم مارادونا في ملعب سان باولو اللي اسمه دلوقتي استاد مارادونا. مارادونا تقدم قصاد 75,000 متفرج، غير بقى الناس اللي في الشوارع وبتتفرج على الحدث العظيم ده. مارادونا وقتها كان همه ان العالم ينسى فتره برشلونه والكوارث اللي حصلت فيه، ونابولي برضو فريق ومدينه عايزين يغيروا واقعهم، يغيروا الفقر والبطاله والخسائر اللي ما بتخلصش. مارادونا شايف انديه الشمال الايطالي الغنيه كلها بتشتم نابولي، كل ماتش بيلعب فيه بره ارضه بيلاقي اهالي نابولي بيتعرضوا لشتايم عنصريه. الطلاينه كانوا بيعايروه ويقولوا عليهم مدينه الكوليرا، كانوا بيتريقوا وبيقولوا ان دي المدينه اللي لسه ما وصلهاش اختراع الصابونه. وده استفز مارادونا اكتر، حاسس ان ده نادي شبهه، ده نادي شوارع، نادي حافي بيحط الكوره بين الطوبتين، وبيقرر يا عزيزي انه يدي هذا النادي كل حاجه عنده. واحده واحده بنبدا نشوف نتائج فريق نابولي، فريق في المركز ال11 بتبدا تتحسن نتائجه وبتبدا تحصل مفاجآت واحده ورا الثانيه. مارادونا مثلا بينجح في انه يخلي نابولي يفوز على العملاق يوفنتوس بجول من فاول اتنفذ بشكل غريب جدا وشكل واثق جدا. الناس في نابولي مش بتصدق نفسها، الفريق نمره 11 في الدوري بقى بطل الدوري. مارادونا بيتحول من مجرد لاعب موهوب ومحبوب لاسطوره شعبيه، اوربان ليجند. صور مارادونا بقت تتعلق في البيوت جنب صور المسيح. مارادونا بيتحول الى رمز سياسي واجتماعي لهذه المدينه عشان نوصل لسنه 86 ونابولي في المركز الثالث. ده فريق في المركز ال11 كان محتاج يشرب سكريات عشان يصارع الهبوط. الحقيقه يا عزيزي ان وصول نابولي للمركز الثالث لم يكن اهم حدث سنه 86، لان مارادونا هيروح يكمل اسطورته في كاس العالم في المكسيك ويجيب للارجنتين تاني كاس عالم ليهم، بس المره دي كاس بجد، كاس بحقه حقيقي، كاس مش مدفوع فيه فلوس زي كاس 78. ساعتها الارجنتين هتقول ان كاس 78 ده كان بتاع الحكومه لكن كاس 86 بتاع الشعب. وطبعا يا عزيزي مش محتاج احكي لك على الحكايه اللي حصلت في كاس العالم بتاع مارادونا. تخيل يا عزيزي يبقى عندك كؤوس عالم تقعد توزعهم بقى، لا ده للشعب لا ده بتاع ميسي. احنا عندنا يا عزيزي 5 تجوان في كاس العالم، منهم 2 لعبد الرحمن فوزي سنه 34. ما تزعوش قالوا لنا ان في جونين. طبعا يا عزيزي انت عارف كويس قوي حكايه مارادونا في كاس العالم سنه 86، حرب الفوكلاند وهاند اوف جاد، والجدع الصغير ابو جسم قصير ده اللي مطلع عين فرق اوروبا. الواد ده يروح يلعب انجلترا ويجيب جون بايده، جون تاني يرقص نص الفريق عشان يحطها في الجون، بيكسب المانيا في النهائي، بيجيب 5 تجوان ويصنع 5 غيرهم عشان ياخد لقب احسن لاعب في البطوله. مارادونا ما بيهداش عن نفسه ويرجع ايطاليا موسم 86 87 ويتالق تاني. من الدور ال12 نابولي بيبقى متصدر الجدول ويفضل نابولي راكب الجدول ما بينزلش، متصدر يا عزيزي لغايه اخر ماتش في الدوري، ومن غير اي حركات مانشستر سيتييه بتروجيت بتاعت الكالتشو يا عزيزي. وفي قول اخر نابولي بتاخد الدوري لاول مره في التاريخ من
ميلان، الانتر، يوفنتوس، كل ده اتحط تحت السجاده. نابولي خلص الدوري يخش على الكاس عشان نابولي كمان ياخد كاس ايطاليا. دي يا عزيزي معجزه بكل المقاييس. الناس في نابولي كانت هتتجنن. اقول لك على لمحه واحده بس من جنون شعب نابولي في الوقت ده، الناس رفعت يوفط على المقابر كتبوا عليها لو تعلمون ما فاتكم. المواطن من دول يروح لقبر ابوه يقول له الله يرحمك يابا، عشت ومت شايف فريقك مذلول امام الفرق الايطاليه والفرق الاوروبيه، باليرمو واودينيزي بيتنططوا على كتافنا واحنا ساكتين. لو تعرف اللي فاتك جالنا حته عيل صغير شبه محمود الجندي ناس نطط ايطاليا. الموسم اللي بعده نابولي بتأدي اداء ممتاز بس بتخسر الدوري على اخر 3 ماتشات، الا ان مارادونا بيقرر ان هو يصالح اهالي نابولي، والصلح بيجي في موسم 88 89. مارادونا يا عزيزي اسمع دي، بيجيب لنابولي بطوله كاس الاتحاد الاوروبي. عشان ارجوك اقف فكر تامل، فرقه كانت ال11 في الدوري الايطالي بقت بتكسب بطولات قاريه. عشان ده لعيب يروح برشلونه اكاديميه الكره العالميه ما يعملش اي حاجه، يرجع يا دوب ب3 محاضر ضرب والتسبب في عاهه مستديمه. لكن يلعب في نادي مغمور لا، لكن فقر تعب جوع، انا موت في الشقه، انا بتاع عيون الشعوب. الموسم اللي بعده مارادونا بيرجع الدوري تاني لنابولي ويجيب لهم معاه كده بالمره يعني لقب السوبر. باختصار يا عزيزي مارادونا حرفيا شقلب حياه الناس في نابولي. ساعتها مارادونا هيقول ان الفوز بكاس العالم ده حلمي انا كلاعب، لكن الفوز مع نابولي ده حلمي انا كانسان. مارادونا حرر المدينه، ده اللي الصحافه كتبته عن مارادونا في الوقت ده. كانوا بيشبهوه بسبارتكوس محرر العبيد، كل حاجه كانت عامله زي الحلم بجد مش مجرد مبالغه. على حسب كلام ماريانو سيسكين استاذ الادب المقارن والرومانسيات في جامعه هارفارد، فانتصارات مارادونا في كاس العالم 86 وانتصاراته مع نابولي ما كانتش مجرد انتصارات وطنيه يفخر بيها الارجنتينيين. مارادونا كان العالم كله حدث استثنائي ببساطه لانه بطل فردي بلعبه جماعيه. على حسب ماريانو بيليه صنع اسطورته سنه 1970 مع منتخب برازيلي اتوصف بين الافضل في زمنه. ميسي كان معاه في برشلونه جيل جبار، انيستا وتشافي وغيرهم. حتى لما كسب كاس العالم مع الارجنتين كان معاه فرقه ماسكه نفسها ولاعيبه ساهمت في الفوز، الفارز ودي ماريا ومارتينيز. انما مارادونا كان تقريبا لوحده. اعظم اداء فردي اتعمل في تاريخ كاس العالم في تاريخ كره القدم كان سنه 1986 باسم مارادونا، لدرجه الناس وقتها كانت تقول شيلوا الراجل ده من الارجنتين وحطوه في اي منتخب تاني هيجيب لهم الكاس. هو ده الاكس فاكتور. عشان كده كان سهل تحط مارادونا في فريق ضعيف زي نابولي فيحوله الى اسطوره. والاهم من كل ده يا عزيزي ان مارادونا ما كانش بيعمل كل ده بشكل عادي. ماريانو عزيزي بيقول على نفسه انه بروفيسور علماني، لكنه لما كان يشوف اللي مارادونا بيعمله في الملعب كان بيحس ان ده اقرب ما يكون الى تجربه روحانيه. الراجل ده ساحر، في حاجه انا مش عارف افسرها، كأن في خفته ورشاقته ومراوغته، بيكاسو وهو بيرسم، شكسبير وهو بيكتب، بيتهوفن وهو بيعزف. حط ده مع كاريزما جباره وشخصيه قياديه هتلاقي نفسك قدام لاعب كوره وانسان اسطوري. بس ده يا عزيزي زي ما خلى مارادونا فوق البشر في نظر ناس كتير جدا، الا انها كانت هاله كبيره جدا فوق الاحتمال انها تحط على شخص واحد بس. خد بالك يا عزيزي الهديه الكبيره اللي الجمهور اداها لمارادونا هي في الحقيقه مسؤوليه. خد بالك يا عزيزي الحب الكبير اللي نابولي والارجنتين والعالم اللي انبسط بلعبه اداه لمارادونا هي في الحقيقه مسؤوليه كبيره. طول حديد مشبوك في رجله بيتحرك معاه في جرل جاريه في الملعب. وهنا بيظهر الجانب البشري من مارادونا، الجانب المظلم. في عز المجد والانتصارات كان في الكواليس كارثه صغيره، كارثه لسه بتتولد الكل عارفها بس عمال يطنشها. محرر نابولي ما كانش بطل مثالي قوي. صوره البطل الايقوني اللي بتتعلق جنب المسيح لم تكن بهذه المثاليه. النميمه كانت عماله تدور في ارجاء نابولي. سبارتكوس محرر العبيد بتاعنا غرقان في السهر والشرب والعربده، مقضيها مع الجواري. عشان نشوف سنه 1987 تيجي بنت عمرها 22 سنه اسمها كريستيانا سيناجرا وتقول انها خلفت من علاقه غير شرعيه مع مارادونا، وعندهم ولد اسمه دييجو جونيور وعايزاه يعترف بيه. مارادونا يا عزيزي هيطلع ينفي اللي بيتقال عنه. مين دي؟ انا ما اعرفهاش. هو اي حد يطلع يقول عليا كلام تصدقوه؟ وبعدين انا راجل متجوز ومخلص لمراتي كلوديا، ولعلمكم بقى كلوديا حامل في اول عيالنا. المرحله دي يا عزيزي ما كانش حد مستعد يسمع اي حاجه وحشه عن محرر نابولي، والموضوع مع الوقت بيتنسي. مشاكل مارادونا يا عزيزي ما بتقفش لحد هنا، بتفضل تكبر اكتر واكتر. اسمه بدا يرتبط بمين؟ بالكامورا اللي دافعين ال 12 مليون دولار، او اتليست الاشاعات بتقول كده. عيله جوليانو اكبر عائلات الكامورا واخطرهم. كل ليله مارادونا كان يسهر عندهم للفجر. يا ترى ابو حماد بيسهر يعمل ايه؟ يعني يا عزيزي ما كانوش اكيد عاملين حلقه ذكر. رجل ضل طريقه اسمه دييجو سهران عند المافيا، هيكون بيعمل ايه؟ بيكتشف يا عزيزي عشقه الجديد الكوكايين. صحيح ان مارادونا كان جرب الكوكايين قبل كده في برشلونه، لكن في نابولي هيتحول الكوكايين الى جزء يومي من روتينه. مارادونا كان يخلص الماتش يوم الاحد يقفل على نفسه من الحد الاربع بيشد كوكايين، يوقف الخميس ينزل يلعب ماتش ويكمل بعدها عادي. الضرب اللي كان بياخده في الملعب بقى يطلعه بره الملعب. ثواني يا ابو حميد، انا عندي هنا سؤال واستفسار صغير. انا حاسس ان انت بتوصف راجل يعني عايز اقول شبه مدمن. ازاي بقى كان بيعدي من اختبار المنشطات؟ ازاي بيشم ويلعب في نفس الوقت؟
الوقت. لما اتسال رئيس نادي نابولي في الموضوع ده رد وقال ببساطه: بصراحه الاختبارات ما كانتش دقيقه في الوقت ده، وغالبا كان في حد تاني بيحط العينه مكان مارادونا بيوجب معاه نص كوبايه. بصراحه انا مش متاكد، بس طول ما مارادونا معانا احنا كنا بنكسب، وده المهم. مع الوقت يا عزيزي الكل بدا يتاكد ان في مصيبه جايه مني تروح على فين. معانا كابتن مدمن زكريا ده مش عارفين نوديه فين. المصيبه يا عزيزي جت من مكان محدش يتوقعه خالص. فين؟ في كاس العالم. سنة 1990 إيطاليا بتستضيف المونديال، وفي الوقت اللي كان حسام حسن بيقع عشان مجدي عبد الغني يخش يشوط وعدالة السماء طابت على استاد باليرمو، حظ مارادونا كان نحس على الآخر. الحظ اللي خلى الأرجنتين تقابل إيطاليا فيما قبل النهائي، والماتش هيتلعب فين يا معلم؟ في نابولي. اللي عايز أقوله لك يا عزيزي إن مارادونا كان معبود الجماهير في الجنوب بس عدو في الشمال، واللي زاد وغطى إن قبل الماتش كان طلع بتصريح يقول فيه: أتمنى إن أهل نابولي يشجعوا الأرجنتين. هوبا يا عزيزي الدنيا بتسخن جامد قبل الماتش، شتايم من هنا ومن هناك وليله. غالي عزيزي علي معلول جاي يلاعب المنتخب فيقول لك يا ريت المصريين يشجعوا تونس. الدنيا بتولع على الاخر قبل الماتش، وبتيجي المباراه وفي لقطه شهيره تشرح لك الوضع كان عامل ازاي. يتعزف النشيد الوطني الارجنتيني، وهنا جمهور ايطاليا بيصفر جامد. مارادونا بيتنرفز جدا من اللي بيحصل. الكاميرا ماشيه على وشوش لعيبه الارجنتين بيقولوا النشيد الوطني، لكن لما تيجي على وش مارادونا ما بيكونش بيردد النشيد معاهم. مارادونا كان بيشتم الايطاليين شتيمه اسباني قبيحه، انت اكيد سمعتها مرتين في لا كاسا دي بابيل و6 مرات في فيز افيز. المهم الوقت الاصلي بيخلص بالتعادل وبيتلعب ضربات جزاء، ومارادونا بيشوط واحده منهم. هوبا يا عزيزي الارجنتين بتكسب. حلم ايطاليا بالفوز بكاس العالم على ارضها بيتم اغتياله على ايد مين؟ على ايد مارادونا وزملائه. موقف عزيزي مربك جدا. تخيل عزيزي انت بتشجع فريق في لاعب محترف انت بتعشقه عاش جاب لك الدوري. الراجل ده فرحك وغير من شكل حياتك لدرجه ان الناس كانت بتروح القبور يقولوا لها انتوا فاتكوا كتير. نفس الشخص ده يكون سبب لخساره بلدك في كاس العالم اللي بيتلعب على ارضك قبل النهائي بخطوه. طلع قبل النهائي بخطوه. صحيح عزيزي الارجنتين هي كمان ما كسبتش كاس العالم الا ان الطلاينه حطوا مارادونا في دماغهم. انت بتقول على مين تبا لك؟ ها انت بتشتمني انا بالاسباني يالا؟ وصحيح عزيزي ان مارادونا وقتها كان لسه معبود نابولي، بس اول ما تعدي بوابات نابولي مارادونا بيتحول الى عدو الشعب الايطالي. الصحافه بتبدا تهاجم مارادونا، الساسه والقضاه بيبداوا يفتشوا وراه، مصلحه الضرايب تبدا تفوق لنفسها. الراجل ده بيقول ايه؟ ورقه بيقولوا ايه؟ فين الفواتير؟ مارادونا يحاول يجيب ورق ويجر ناعم ويعمل حوار صحفي بعد الكاس ويقول انا ما كنتش عايز اعمل خلاف بين النابوليين والايطاليين. بس ساعتها المذيع بيساله بيقول له عارف يالا قصه ماسانيلو؟ مارادونا هيقول له لا ما اعرفهاش. المذيع هيقول له انا خايف عليك من نهايه ماسانيلو. هنا مارادونا يقلق ويخاف وهو مش عارف ايه الكلام اللي بيتقال. مين ماسانيلو؟ على سبيل الاحتياط يا رب ما بقاش زيه، بس مين ماسانيلو يا عزيزي؟ قصته انه كان بياع سمك غلبان في القرن ال17. كان راجل بسيط عايش في ايطاليا، ولكنه قدر بقدره قادر يقود انتفاضه شعبيه، وبقدره قادر برضه الانتفاضه دي نجحت. ماسانيلو بقى حاكم شعب المدينه، ولما بيبدا يتصرف بثقه زياده لانه الزعيم المحبوب كده انا عندي رصيد في قلوب الناس، الرصيد بيبدا يقل والناس بتبدا تكرهه. اعدائه بداوا يكتروا، وبعد نجاح الانتفاضه ب10 ايام بس الشعب بيتلم حوالين ماسانيلو ويقطع راسه ويعلقوها في الساحه. دي كانت نهايه ماسانيلو معشوق الجماهير. الصحافه الايطاليه هتشن حمله رهيبه. اسم مارادونا الرسمي في الصحف بقى شيطان نابولي. مجله ريبابليكا هتعمل استطلاع رأي مين اكتر شخصيه مكروهه في ايطاليا. مارادونا بيكسب الاستطلاع ده وبفرق كبير. يا ابو حماد ده مارادونا تعب قوي، واضح فعلا ان الموهبه ليها ضريبه. الحمد لله الذي جعلنا من 4 الموهوبين. مش كانت انصاف الموهوبين؟ لا يا ابو حماد ما انا نصف موهوب. الله يا عزيزي بيعجبني حسك في السيلف ديبريكيشن. ربنا يخليك يا ابو حماد، انا طول عمري بقى في الماده دي. بصراحه يا ابو حماد انا صعبان عليا مارادونا، طمني عنه. بصراحه يا عزيزي انا خايف اقول لك ان كل اللي فات ده كان ضرب في الهواء والتقيل لسه ما جاش. في اوائل التسعينات بتعلن السلطات الايطاليه عن حمله امنيه كبيره ضد عالم الجريمه المنظمه في نابولي، وكمان ضد مافيا الكامورا بيسموها اوبيراتيوني تشاينا. في التحقيقات بيظهر اسماء مشاهير ليهم مكالمات وتسجيلات مع افراد هذه العصابات، وطبعا على راس القايمه دييجو ارماندو مارادونا. ومع سنه 1991 بدا البوليس يراقب تليفون مارادونا لحد ما سجلوا له مكالمه بيتكلم فيها مع ديلر المخدرات بيطلب حاجتين، مخدرات وبنات. كده يا فندم مع حضرتك 30 جرام كوكايين، 3 بنات وفيكولا دايت. الاوردر هيوصل بعد 45 دقيقه. تحب تسمع حاجه عن اخر عروضنا او تضيف حاجه ثانيه على الاوردر؟ المكالمه يا عزيزي اتسجلت والموضوع ولع. الناس بتبدا تشوف مارادونا مشكله بالنسبه لهم. اول ناس هيبعدوا مارادونا عنهم هم عيله جولياني. تخيل يا عزيزي لما تبقى وحش لدرجه ان المافيا تتبرى منك. الاوحش من ان بلطجي منطقتك يثبتك انه يبعد عنك عشان سمعته. الحكومه والصحافه كانت بتطارد عيله جولياني مش عشان هم مافيا، لا عشان دول صحاب مارادونا. بيفضل يا عزيزي الوضع كده لحد ما بتيجي النهايه. يوم 7 يناير 1991 الشرطه الايطاليه بتدخل بيت مارادونا، بتجيب عليه وطيه يفتشوه ويطلعوا مخدرات ويحركوا ضده قضيه. وبعدها سبحان الله لجنه المنشطات في الدوري الايطالي فاقت. يبدو كده ان عينته فيها مواد محظوره عشان يا عزيزي يوم 24 مارس يتكتب
بيتم اخر فصل فيه حدوته مارادونا مع نابولي، لما مارادونا بيلعب مباراته الاخيره قصاد فريق ساندوريا. نابولي يا عزيزي بيتغلب في الماتش ده 4-1، والمفارقه اللي بيجيب الجون الوحيد هو مارادونا، الجون اللي وصف في مذكراته بانه اتعس جون في حياته. وفي يوم 29 مارس بيقرر الاتحاد الايطالي يوقف مارادونا 15 شهر، والفيفا بتكملها لما تعلن عن ايقاف مارادونا في كل المسابقات الدوليه. مارادونا بيسمع القرار من هنا بيعرف ان اللي جاي اسوأ، وفي ساعات قليله بيقوم لمم المدام على الاولاد وبطياره على الارجنتين، هربان حرفيا من ايطاليا، محدش لا بيودعه ولا بيوصله. بيقول يا عزيزي في اللحظه دي انا لما وصلت نابولي الاف من الناس استقبلتني، بس لما مشيت كنت وحيد تماما. وبالرغم من انه هرب من ايطاليا الا ان مارادونا كان بيتحاكم في قضيتين، القضيه الاولى حيازه الكوكايين، ومارادونا عمل صفقه قانونيه اقر فيها بالذنب عشان ياخد حكم مخفف 14 شهر مع ايقاف التنفيذ. القضيه الثانيه كانت قضيه تهرب ضريبي، ودي قضيه يطول شرحها. كفايه اقول لك انها فضلت مكمله في المحاكم لسنين طويله، والسلطات الايطاليه كان كل ما مارادونا يسافر ايطاليا يقوموا مصادرين منه حاجه، مره يضربوا منه حلق الماظ، مره يعلقوا منه ساعه رولكس. قلب نفسك كده وطلع اللي معاك ما كله من الضرايب اللي عليك. القضيه دي فضلت تطارد مارادونا طول حياته. صحيح هو خد فيها براءه، الا انه يا عزيزي ما عرفش انه خد براءه. ليه؟ لانه حكم البراءه حصل بعد 30 سنه. عارف ده يا عزيزي كان بعد ايه؟ كان بعد وفاه دييجو مارادونا. المهم مارادونا اخيرا بيرجع لوطنه، بس قبل ما يكمل شهر هناك الشرطه بتقبض عليه هو واثنين صحابه. ليه يا ابو حميد؟ كانوا بيضربوا كوكايين. مارادونا بيخش السجن، وصحيح ان المساجين جوه كانوا بيهتفوا باسمه، لكن الوضع في الاول وفي الاخر كان سجن بائس حزين. انا من كام سنه بس كنت بطل عالم، كنت بطل شعبي، مش بس حد بيجيب كؤوس وميداليات وحاجات حلوه، لا الناس كانت حقيقي بتحبني، الناس في العالم. انا غيرت شكل الكوره في بلد مش بلدي، بقيت شخصيه مقدسه في مدينه عمرها ما سمعت عني قبل كده. دلوقتي انا مش مارادونا الناس كانت بتهتف باسمي، انا رقم في السجن. صوره يا عزيزي القبض على مارادونا والبوليس مكتفه بقت صوره الصفحه الاولى في جرايد العالم. مارادونا بيطلع من الحبس وبيفضل 15 شهر موقوف، ولما يترفع عنه الايقاف هيقول انا مش راجع ايطاليا تاني، شوفوا اللي انتوا عايزين تعملوه اعملوه. وتحول مارادونا من نجم في صفحات الرياضه لنجم في صفحات الفضايح. ولما بيعلن سنه 93 رجوعه للملاعب محدش من انديه اوروبا الكبيره كان عايزه، بس ساعتها جوزيف بلاتر اللي كان وقتها الامين العام للفيفا قرر بعلاقاته انه يقنع اشبيليه الاسباني انه يشتريه. الصفقه يا عزيزي بتتم وسط حاله تفاؤل، خصوصا ان مدرب اشبيليه في الوقت ده كان بيحب مارادونا جدا. ليه؟ لان انا بكلمك عن كارلوس بيلاردو مدرب الارجنتين اللي خد مع مارادونا كاس العالم سنه 86. يعني ثقه بالله الجوازه دي حلوه، الجوازه دي هتسفر. الكل فرحان وسعيد بعوده الاسطوره مع الاسطوره، بس بسرعه بدات المشاكل. مارادونا كان مركز مع منتخب الارجنتين في تصفيات كاس العالم، والنادي اشبيليه كان شايف انه يركز معاهم احسن. لا مؤاخذه يا عم مارادونا، انت صحتك على قدها، حالتك الجسديه ما تقدرش تفتح بيتين مع بعض، اتلم وتستر وخلينا نجيب المستوى واحده واحده. مع الوقت النبره الحنينه بتبدا تبقى خلافات، الخلافات بتبدا تزيد، واداره اشبيليه بتعين فريق من المحققين السريين خصيصا لمراقبه الاسطوره مارادونا عشان ياكدوا الراجل ده بيكسر شروط التعاقد معاهم ولا لا. تخيل تبقى لعيب كوره ماشي وراك مخبرين. اشبيليه كانت خايفه جدا ان تاثير مارادونا السيء ده يمتد ويوصل للعيبه الصغيره. اللعيب الصغير شايف جنبه في الفرقه مارادونا اللي كان بيحلم وهو صغير يبقى زيه في الملعب. تخيل مارادونا النجم ده ياخدك بين ايده مثلك الاعلى يقول لك تعالى سهرك معايا سهره حلوه، تعالى يلا. فكانوا مرعوبين يا حبايبي على البراعم منه، ومارادونا ما خيبش ظنهم. يتصور له فيديوهات في كل مكان هو مش عايز يتصور له فيه فيديوهات، بيوت دعاره، سهرات خليعه، اللي انت عايز تتخيله تخيله. الاغرب بقى ان مارادونا كان عارف انه متراقب، بس كان قراره يضربوا دماغه في الحيطه. في النهايه الدنيا كده كده ماشيه ان شاء الله. وبعدين بيلاردو المدرب ده صاحبي وحبيبي، هو الصاحب له عند صاحبه ايه؟ ما هم 3 حاجات وانا قافش في الثالثه. اسف يا عزيزي الدنيا ما بتمشيش كده. علاقه مارادونا بالمدرب بيلاردو بدات تتوتر، الانسان طاقه برضه، والراجل بدا يتضايق من بوظان مارادونا وانفلاته. عشان في 13 يونيو 1993 تيجي لحظه النهايه في رحله اشبيليه، وفي ماتشهم ضد ريال برجوس بينزل مارادونا عشان يلعب. في الشوط الاول مارادونا بيحس بتعب وبيطلب تبديل، بيلاردو بيقول له بطل مرقعه وكمل لعب، والدكاتره بيدوا لمارادونا حقن مضاده للالتهاب عشان يكمل. ويجي الشوط الثاني هوبا الدقيقه 53 بيلاردو يغير مارادونا. ودي يا عزيزي كانت اول مره مدرب يغير مارادونا من غير ما مارادونا يطلب. طبعا مارادونا اتجنن، طلع من الملعب وهو عمال يشتم في الراجل، يلا يا ابني كذا يا ابني كذا بالاسباني طبعا، يلا يا مدرب يا كذا يا ابني كذا يا اللي بتعمل حاجات كذا. شكرا يا ابو حميد انت وصلتني المعنى. كل ده يا عزيزي اتقال قدام الكاميرات، حاجه مسخره، ولا اتخن خناقه شفتها بين مدرب ولعيب. بيخلص الماتش مارادونا بيرجع يريح شويه، فجاه يرن جرس الباب. مين يا جدعان؟ ده بيلاردو المدرب. بيدخل بيلاردو البيت يلاقي مارادونا قاعد بيتفرج على التلفزيون، وهوبا في اداء توفيق عبد الحميدي بينزل على مارادونا يضربه، بينط على مارادونا ويضربه
بجد يا عزيزي، هتلعب مش هلعب، هتلعب مش هلعب، هتقولي قهوه مش عايز قهوه. بس اللي حصل في الحقيقه طبعا ما كانش زي الفيلم. مارادونا ما كبرش للكابتن بتاعه، مارادونا شوارع قديم. فانت مين يا كوتش الزفت اللي جاي تمد ايدك عليا في بيتي؟ يوم مارادونا ماسك المدرب ضربه لغايه ما يكومه على الارض، يديله القضيه من هنا ويقضي على مشواره هو كمارادونا في اشبيليه. طبعا ما كانش محتاج اي رسائل من النادي تقول له انه مرفوض، هوب ياخد شنطته ويرجع على الارجنتين. بس مطار الارجنتين تقريبا كان بيكسفوا له. كل مره مارادونا راجع عمل حوار اكبر من اللي قبله. يا سعاده الباشا كل شويه يجي لنا مضروب في صاله 2. يفضل مارادونا في الارجنتين يدور على فريق يقبله لغايه ما بيضموه لفريق نيولز اولد بويز، ودي كانت مرحله من تضييع الوقت للنادي والمارادونا. دلوقتي يا عزيزي كاس العالم بيقرب ومارادونا بره حسابات المنتخب، وفي مشوار التاهل الارجنتين بتتلقى ضربه مهينه لما كولومبيا بتكسبها على ارضها 5-0. عزيزي المشاهد العربي بنسميها في مصر شالوا قتة. الجمهور مصدوم في المدرجات بيدور على المنقذ بتاعه. ايه النتيجه دي؟ وازاي كولومبيا على ارض الارجنتين تعمل في التانجو كده؟ فجاه المدرجات بتتقلب وكل الجمهور على صوت واحد، مارادونا مارادونا. فجاه الكل نسي الفضايح، الكل نسي التسريبات، الكل نسي السلوك السيء، كله بقى بيدور على البطل المنقذ. عشان في عوده اسطوريه نشوف مارادونا وهو راجع تاني المنتخب يلعب الملحق ضد استراليا. صحيح مش احسن ماتش الارجنتين، بس الارجنتين بتكسب وبتتاهل. مارادونا بيبدا يستعد للمونديال، وعلى طريقه فيلم روكي بياخد المنتخب على مزرعه معزوله عشان يبداوا يتدربوا. احنا هنعمل معسكر. ديجو يا عزيزي بيبدا يحقق نتائج عظيمه لكل اللي حواليه. لاول مره من فتره طويله جدا ما يشربش كوكايين، ابتدى يستعيد جزء كبير من لياقته البدنيه. الكل فرحان بعوده الاسطوره في الارجنتين وفي نابولي وحتى في اشبيليه. ويجي اول ماتش الارجنتين واليونان، وفجاه يا عزيزي بيظهر البطل من تاني، العنقاء تخرج من وسط الرماد. وكأن عزيزي مارادونا صغر 10 سنين كامله، لياقه بدنيه لياقه ذهنيه، الواد متالق بيجيب جون مدهش في اليونان ويجري على الكاميرا في لقطه مشهوره لمارادونا وملامح وشه كلها غضب. مارادونا بيزعق في الكاميرا وكأن غضب السنين المكبوت بيخرج دلوقتي. كل البركان والنار اللي في الصحافه ونوادي اوروبا كل غضبه من الفيفا والقنوات اللي طلعت ضده، غضبه من الرئيس الارجنتيني كارلوس اللي كان مارادونا في الوقت ده بيكرهه. مارادونا كان بيقول عليه انه باع البلد زي ما الجوافه بتتباع في السوق. كل ده يا عزيزي خرج في لحظه الجون. الكل سعيد ومبسوط بدييجو، بس محدش كان شايف المستقبل. محدش كان لسه سمع مصطفى ابراهيم وهو بيقول لو كنت بس ساعتها عارف ان دي المره الاخيره 100 كانت هتفرق في الوداع. محدش كان يعرف ان ده هيكون الهدف الاخير في مسيره مارادونا مع الارجنتين. محدش عارف ان المنتخب الارجنتيني اخر مره هيفرح مع مارادونا كان المره دي. الماتش اللي بعده الارجنتين بتفوز على نيجيريا، وبعد الماتش بتدخل عضوه لجنه مكافحه المنشطات تاخد مارادونا من ايده انجاجيه كده كاننا جوز عصافير كناري ماشيين في الملعب، ودييجو رايح يعمل الاختبار. في اللحظه دي رئيس الاتحاد الارجنتيني حس ان في حاجه وحشه جايه في السكه، ملامح وشه اتغيرت وقال جاد بروتكت اس. وفي صباح 27 يونيو بيوصل فاكس لمقر اقامه مسؤولي الفيفا بيقول لهم العينه ايجابيه. مارادونا واخد حاجه. رئيس الاتحاد الارجنتيني بيتحرك بياخد الجهاز الطبي المنتخب، يطلعوا اوضته وشوفوه بياخد ايه. الكل بيتاكد من مصيبه لما يطلعوا ويشوفوا مجموعه ادويه ومجموعه من المكملات الغذائيه من ضمنهم ماده الافيدرين المحظوره. كل ده في اوضه مارادونا. مارادونا كان بيقول انه خد الحاجات دي من واحد من مدربين اللياقه البدنيه في فريقه، بس الدنيا يا عزيزي قامت ما عادتش. الكل في حاله صدمه، ازاي ده حصل؟ مارادونا بعدها بيطلع في لقاء تلفزيوني يقول انا وعدت بناتي ومراتي اني مش هعيط، الناس دي قطعوا رجلي، الناس دي بطلتني الحاجه الوحيده اللي حبيتها بجد في حياتي. المعنويات في معسكر منتخب الارجنتين بتنهار، خساره ورا الثانيه الفريق بيودع البطوله. بالنسبه لمارادونا في سرديه مارادونا هو كان شايف ان دي مؤامره، وان هو وقتها كان فعلا نظيف تماما. مارادونا كان شايف ان هو اتخدع، ان في مؤامره حصلت عليه بالفعل. بياكد ان وقتها بالفعل كان نظيف تماما من المخدرات، ما عندوش اي تركيز غير انه يجيب الكاس للارجنتين. وبالفعل فريق اللياقه البدنيه هو اللي اداله الماده دي وقالوا له انه مسموح بيها، وقالوا له انه عادي جدا لعيبه البيسبول وكره القدم الامريكيه بياخدوها طول الوقت، دي مش منشطات دي محسنات. مارادونا بيقول انه اتخدع، ودي بتكون نهايه مارادونا كلاعب تقريبا. بيتعرض لوقف تاني مدته 15 شهر. انت متخيل يا عزيزي 15 شهر في 15 شهر في مهنه عمرها بالكتير من 10 ل 20 سنه، انت بتوصل لقمه ادائك فيها 5-6 سنين بالكتير. فالكارير فيه كام 15 شهر ولا 15 شهر يضيعوا؟ في كام كاس عالم؟ في النهايه يا عزيزي مارادونا بيرجع يلعب فتره فاتره مع بوكا جونيورز لغايه ما مارادونا بيعلن رسميا في عيد ميلاده ال37 اعتزاله لعبه كره القدم، عشان في اكتوبر 1997 تنتهي مسيره واحد من اهم اللاعبين في تاريخ اللعبه. دي لعبه كبيره فيها اساطير كتير، مارادونا بالتاكيد من التوب 5 اللي لمسوا هذه الكره في التاريخ. بتتحط النقطه الاخيره ويترفع القلم من قصه ايقونه كرويه وانسانيه.
البروفيسور ماريانو سيسكين بيقول ان مارادونا عامل زي ابطال ارسطو في كتابه فن الشعر. فكره ارسطو عن البطل الكلاسيكي بيوصفها بانه نصف اله ونصف انسان، وده بيخليه شخصيه ثريه جدا دراميا، قادر بنصه الخالد يبقى اسطوره، ولكن نص مارادونا الانساني وعيوبه القاتله حاجه مثلا زي الافراط او اللي بيسميه اليونانيين الهاماراتيا، ده بيتسبب في سقوطه. وده اللي حصل لمارادونا بعد كده في الفتره من 1990 ل 2001. ولحظه خلاص البطل هي لحظه اعترافه بهذه الرحله في احتفال اتعمل سنه 2001 في ملعب بوكا جونيورز كتكريم لمسيره مارادونا الكرويه. مارادونا هيعترف باخطائه وهيقول جمله هتتخلد في ثقافه الارجنتين: دفعت ثمنا باهظا لاخطائي لكن الكره لن تلطخ ابدا. يمكن مارادونا هنا كان بيقصد اللي بياكده البروفيسور جازيت انه عمره ما خد محسنات اداء عشان يزيف مجهوده. الكوره كانت دايما طريقه مارادونا للرجوع، سبيله لنصه الاسطوري عشان يلاقي اللي تاه منه، النص العبقري في مارادونا. الكوره اللي بزوالها من حياته السقوط باحتمال اكيد. بعد اعتزال مارادونا بيبدا يمكن يكون الفصل الاصعب في حياته، بيدخل تاني دوامه الاكتئاب والمخدرات والكحول. الكوكايين بقى رفيقه الاول، وزنه بدا يزيد بشكل صعب جدا. مارادونا بيوصل ل 120 كيلو، صحته بتنهار وقلبه بيتعب وبيحصل له تليف في الكبد. الدكاتره بقوا يرفضوا يتعاملوا معاه، خايفين يموت بين ايديهم ويتوسموا للابد ان دول الدكاتره اللي مات على ايديهم مارادونا. اي محاوله مع مارادونا كانت فاشله، ما كانش بيقدر يتحكم في نفسه، يدخل المصحه الصبح ويخرج منها بعد الظهر. مشاكل وخناقات، بقى يتقال عليه مارادونا المجنون. صحف الفضايح بتكتب عنه وبتقول اسطوره كره القدم بقى مجرد مدمن. الناس بقت تصحى الصبح تشوف في الجرايد مارادونا مات ولا لسه. ولكن يا عزيزي فجاه بتتمد لمارادونا ايد عشان تنقذه من اللي بيحصل. بيجي له مكالمه من كوبا، الزعيم الكوبي فيديل كاسترو بيقول له تعالى كوبا وهنساعدك تتعالج. مارادونا بيقبل العرض وسنه 2000 بيوصل هافانا، والناس بتشوف قدامها مشهد حزين جدا. شخص بيتحرك بصعوبه، مش قادر يمشي، مش قادر يتنفس، بينهج بشكل يخوف. مارادونا بيخش واحده من اكبر مستشفيات كوبا ويبدا رحلته مع العلاج. كاسترو بنفسه كان بيتابع حالته يوم بيوم، بيروح يزوره في المستشفى ويقعد معاه بالساعات. مارادونا كان بيقول ان كاسترو كان بيكلمه كل يوم يفكره: انت قوي يا دييجو، لا تستسلم. من 2000 ل 2004 مارادونا عاش في كوبا، نانسي، بعيد عن الصحف وعن الاغراءات، بعيد عن الاضواء. في السنه الاولى الموضوع كان صعب جدا، الدكاتره اضطروا يعملوا له عمليه قص معده عشان يقدر يخس. الكوكايين ساب اثار فظيعه في جسمه، قلبه كان محتاج لرعايه مستمره، وكبده كان في حاله سيئه، نفسيا كان متدمر تماما. اوقات كان بيخش في نوبات بكاء هستيري، فجاه بيعيط بعنف من غير سبب، كان بيزعق في الدكاتره وبيتخانق معاهم، وبعدها بشويه يرجع يتصاحب عليهم تاني. حاله مارادونا يا عزيزي كانت مزريه، ولكن مع الوقت بدا الموضوع يتحسن شويه بشويه. وزنه بدا ينزل بشكل ملحوظ، اثار انسحاب الكوكايين اختفت، نفسه رجع يتحسن تاني، وقلبه بدا يسترد عافيته، بدا يتكلم عن الكوره من جديد. مارادونا بيحاول يرجع. بعد 4 سنين يا عزيزي من غيابه، مارادونا بيظهر في فيلم وثائقي متصور من كوبا. الناس بتشوفه على شريط الفيديو وبتستغرب: معقوله مارادونا عاش وبقى كده؟ ده صحته رجعت له. مارادونا بقى يحب فيديل كاسترو حب جنوني. من شده حبه ليه قرر يرسم له وشم على رجله عشان يكون على جسد مارادونا وشم الابطال حياته الاثنين. على دراعه مرسوم الارجنتيني تشي جيفارا، وعلى رجله الكوبي فيديل كاسترو. مارادونا كان بيعتبر كاسترو ابوه الثاني، بيقول ان لولا فيديل كاسترو انا كنت مت في الشارع زي اي مدمن. سنه 2004 مارادونا بيخرج من كوبا انسان تاني، خس 40 كيلو، بطل كوكايين، صحته اتحسنت ومزاجه رجع مستقر. لكن الاهم يا عزيزي ان رحله مارادونا في كوبا خلقت عندنا حاجه تانية كمان غير مارادونا اللاعب، وهو مارادونا السياسي. مارادونا اتعلم في كوبا السياسه، بقى طول الوقت يهاجم امريكا ويشتمها. مارادونا كان بيتهم امريكا ان هي سبب الفقر اللي حصل في امريكا الجنوبيه، ده دليل اكبر من فايف في السياسه. مارادونا بقت شلته عباره عن مجموعه من الرؤساء اليساريين: هيجو تشافيز في فنزويلا، ايفو موراليس في بوليفيا، ولولا دا سيلفا في البرازيل. ده غير طبعا حبيبي كاسترو. شلته بقت حكام يسار، ده اللي تزعله فيهم يأممك. مارادونا بقى معروف بتعليقاته اللاذعه، مش بس ضد الرئيس كارلوس في الارجنتين اللي هو ما كانش بيستنى يبقى عنده فرصه عشان يوجه له انتقاد. مارادونا كمان وجه خطابه لرجال الدين المتعصبين منهم. بتصريح شهير بيقول مارادونا: انا شفت سقف كنيسه الفاتيكان وهي مطليه بالذهب، والبابا بيقول لنا ان الكنيسه بتهتم بالفقراء وبتلم لهم فلوس، فقلت له بيعوا السقف ده وساعدوا الفقراء. ممكن تعتبر مارادونا مش شخص محنك سياسيا، وسهل ان انت تشوف انحيازاته دي انحيازات عاطفيه، بس الاكيد يا عزيزي ان هو كان دايما في صف الناس اللي تحت، الناس اللي كان بيشوفهم اندر دوجز، مظاليم، فقراء، ناس عارفهم كويس لانه طلع من قلبهم. انا دييجو مارادونا كنت من المستضعفين وسوف اظل. سنة 2008 الأرجنتين كانت محتاجة مدرب للمنتخب بتاعها. الفريق في الوقت ده كان في أزمة، النتائج مش كويسة، كأس العالم بيقرب وممكن أصلا ما نوصلش. هنا بتظهر فكرة مجنونة جدا. بقول لكم يا جدعان، مارادونا احمد الراجل خس بس احنا في 2008 دلوقتي هنجيب لعيب عنده حاجه 40 سنه كان مدمن كوكايين ونلعبه؟ ولا كنتش خس قوي كده يا عزيزي. بتكلم فيه كمدرب، بتكلم على مارادونا مدربا وليس لاعبا. ودي بالفعل كانت فكرة مجنونة. ازاي راجل ما دربش قبل كده غير فرق صغيرة، حتى النتائج اللي عملها معاهم ما كانتش قد كده اساسا، هيجي يدرب
واحد من اكبر منتخبي العالم، راقص التانجو. ازاي راجل كان مدمن كوكايين لسنين هيبقى مدير مسؤول عن احلام 40 مليون ارجنتيني؟ الجماهير ما كانش شايفه كل الصور دي، الجماهير كان شايفه صوره بترجع لسنه 86، البطل اللي جاب لنا كاس العالم لوحده. الاتحاد الارجنتيني بالرغم من كل التحفظات قرر ان هو يجازف ويدي مارادونا فرصه. مارادونا قبل التحدي وكان فاهم ان دي ممكن تبقى فرصته الاخيره. انا لسه موجود، الاسطوره لسه عايشه، مارادونا لسه اسم يستاهل يتكتب عنه في الجرايد. كان عايز زي ما صنع المجد مع الارجنتين كلاعب يصنعه معاهم كمدرب. بس يا عزيزي مش محتاج اقول لك ان التدريب حاجه، اللعب حاجه تانية تماما. مش شرط عشان انت لعيب كويس تبقى مدرب كويس، انت ممكن تبقى مترجم مالكش في الكوره خالص وتبقى جوزيه مورينيو، نزل بوجبا ومارسيال يا المترجم. مارادونا بينطبق على نفس القاعده، كان لاعب عبقري ما فيش زيه، بس كمدرب ما كانش قد كده، ما كانش عارف يوصل اللي في دماغه للعيبه، كان بيتعصب بسرعه، بيغير خطه في نص الماتش، بيعمل تشكيلات غريبه، عمال يجرب طول الوقت. كان بيتعامل مع نجوم زي ميسي وكارلوس تيفيز كانهم عيال صغيره. حلمه في اثبات ان هو لسه اسطوره حول حياه اللعيبه الصغيره لجحيم. التصفيات كان صعبه جدا، كانت ماشيه بالزق، الفريق اصلا كان مهدد انه ما يوصلش. الارجنتين ما توصلش كاس عالم يا مؤمن. التصفيات كانت شديده الصعوبه. مباراه الارجنتين واوروجواي هي اللي هتحدد. الماتش كان على ارض اوروجواي، وفجاه في الدقيقه 85 الارجنتين بتخطف جول. مارادونا فضل يتنطط من الفرحه، يوقع نفسه على الارض ويتمرمغ في مشهد خلى الصحافه تتريق عليه، فيرد عليهم كالعاده بشتايم، والاتحاد الارجنتيني يوقفوا فتره. بس مش مهم، الارجنتين وصلت كاس العالم خلاص، احنا في جنوب افريقيا. مارادونا كان في قمه السعاده وحاسس انه في حلم. مع بدايه كاس العالم الارجنتين عملت اداء كويس جدا، كسبت نيجيريا وكوريا الجنوبيه واليونان، وصلت للدور ال 16 كاول مجموعه. بس في الربع النهائي بتخبط في الماكينات الالمانيه، والالمان ما سموش عليهم، طحنوهم 4. الماكينات لا ترحم. واسال البرازيل جنبك، لولا دي سيلفا اساله، قول له حصل ايه في منتخبكم، مش صديقك؟ مارادونا كان واقف بيتفرج على حلمه وهو بيتكسر قدام عينيه، الكاميرات بترصد الصدمه اللي هو عايشها، امله في مجد جديد اخير. كل ده بينتهي، وبتنتهي تجربه مارادونا مع منتخب الارجنتين كمدرب بالاقاله. بعد كده مارادونا بيقرر يهرب لبعيد، بيروح الامارات يمرن فريق الوصل، بس التجربه هناك بتفشل، ومارادونا بيطير التاني يجرب يدرب فرق صغيره في الارجنتين، بس كل محاوله ورا التانيه كانت بتفشل. كان في حقيقه غايبه عن مارادونا ما كانش شايفها، كل اسطوره ليها نهايه. الكره خلاص اتطورت واتغيرت عن زمان، وهو للاسف الشديد ما بقاش قادر يجاري التطور ده. مش بس الجسد هو الذي لا يرحم يا دييجو، احيانا الفكر كمان ما بيرحمش. الاهم يا عزيزي في اللحظه دي ان مارادونا قرر انه يراجع نفسه ويكشف عن اسوأ اعمال عملها في حياته، نسخه الوغد من مارادونا اللي عنده اطفال غير شرعيين. فاكر يا عزيزي الولد دييجو جونيور اللي حكيت لك عنه، اللي طلعت ست في نابولي قالت انها مخلفاه من مارادونا، ودييجو وقتها طلع انكر كل ده وكذبها عشان نشوف في سنه 2016 مارادونا وهو واقف مع دييجو الولد ده. بس دلوقتي دييجو بقى عنده 20 سنه. مارادونا بيقول له انا اسف يا دييجو ان انا اتاخرت عليك كل ده، لكن انت ابني وانا بحبك من قلبي. في 2019 مارادونا بيعترف ب3 اطفال غير شرعيين انجبهم في كوبا. المحامي بتاعه طلع اعلن عن 3 اطفال بيتواصل معاهم. وفي 2008 كان مارادونا برضو اعترف ببنت غير شرعيه وهي جانا. لما مارادونا يموت هيكون اعترف ب5 اطفال غير شرعيين، لكن العدد الحقيقي لاولاد مارادونا الغير شرعيين محدش متاكد منه لحد النهارده. ولحد النهارده في قضايا في المحاكم لناس بتدعي ان هم ابناء غير شرعيين لمارادونا. بينتقل مارادونا في 2018 و2019 بين المكسيك والارجنتين، بيدرب هناك فرق ضعيفه. كانت الكره وقتها ابعد ما يكون عن سيره مارادونا، لكن الكل كان بيتكلم عن تدهور حالته الصحيه المرعب. في 2019 مارادونا كان تقريبا مش قادر يتحرك، بيظهر في الملعب على كرسي مخصوص شبه كرسي العرش كده عشان يقدر يتابع الماتشات. الصوره دي يا عزيزي كانت محزنه جدا. اسطوره كره القدم، الراجل الخفيف الرشيق اللي بيجري زي البرق في الملعب، دلوقتي ما بقاش عارف يقف في مكانه، من قصر فخم مبهر لشويه اطلال. ولما بتيجي سنه 2020 بينعزل مارادونا عن الحياه تماما، بيعيش في بيت في حي عادي في بوينس ايرس، مقيم في بيت لوحده بس عايش مع مارادونا الصغير. نسخته الشابه ما كانش بيونسه غير صور القديمه وكؤوسه وميدالياته. مارادونا وحيد ولا يملك سوى الذكريات الجميله، صوره في الملعب، صوره مع فيديل كاسترو، صوره مع تشافيز، صوره مع بناته اللي كان بيحبهم بالرغم من علاقاته المعقده بيهم. كان من وقت للتاني يتابع الكوره يشوف ايه اللي بيحصل. كان بيشجع ميسي اللي شاف فيه وريثه، ولكنه يا عزيز زي ما تقول كده كان متضايق من الكوره. بيتكلم طول الوقت انها ما بقتش زي زمان، اتغيرت، بقت تجاره، مفيش مكان للشغف فيها. بيقول اللعيبه بقت تفكر في الفلوس اكتر، لم يعد هناك مجال للانتماء، الكوره بقت رومانسيه اقل وبيزنس اكتر بكتير. في نوفمبر 2020 مارادونا بيخش المستشفى عشان عمليه في المخ، جلطه دمويه بتهدد حياته. العمليه نجحت بس حالته فضلت حرجه. خرج من المستشفى وراح البيت عشان يبقى في البيت معاه فريق طبي بيتابع رحله تعافيه من المرض. بس اللي بيحصل الساعه 3 صباحا يوم 25 نوفمبر مارادونا بيصحى من النوم وهو تعبان، بيقول للدكتور اللي كان مقيم معاه في البيت انا حاسس بوجع جامد جدا في صدري. وتبدا يا عزيزي رحله العذاب الاخيره. بعد كده هنعرف من محاكمه لسه احداثها بتدور دلوقتي في الارجنتين ان الفريق الطبي اللي كان مرافق لمارادونا كان بيتصرف معاه باهمال، تجاهلوه لما اشتكى من وجع صدره. في اتهام للدكاتره ان هم ما خدوش شكوته باهتمام. في المحكمه بتظهر نتائج تشريح جثه مارادونا، وبتكشف ان مارادونا في
في ساعاته الاخيره كان بيعاني من عذاب شديد، كان بيدوق الم فوق الاحتمال وفوق الوصف، كان في حاله ضعف شديد بيعاني من نقص الاكسجين في دمه. قلب مارادونا كان متضخم بشكل غير طبيعي، وزن القلب في لحظه التشريح كان تقريبا نص كيلو، ده ضعف وزن قلب الانسان العادي لما بيتم تشريحه. الاخطر ان رئه مارادونا كانت مليانه بالسوائل، كل رئه فيها حوالي نص لتر من تجمع السوائل. الحاجات دي ما اتكونتش في يوم او اتنين، دي بدات تتجمع في صدره على مدار 10 ايام وتتراكم. كل ده والفريق الطبي مطنش. التقرير الطبي اللي اتنشر في 70 صفحه بيوصف معاناه مارادونا كان بيموت لمده 12 ساعه ومحدش بينقذه. المرعب اكتر كانت الاوضه اللي مات فيها مارادونا، اللي بيوصفها التقرير انها ما فيهاش اي وسيله للعلاج، سرير في نص الاوضه وجنبه حمام متنقل، لا فيه انبوبه اكسجين ولا فيه اجهزه انعاش، مكان ما ينفعش يتحط فيه ابدا شخص عيان لسه بيتعافى من عمليه في المخ. البيت كان شديد القذاره، فوضى في كل حته وفضلات اكل في كل مكان، مفيش حد ادنى من النظافه. في محاكمه الاطباء المدعي العام بيوصف موت مارادونا بانه جريمه قتل متكامله، وبيوصف الاوضه اللي مات فيها بانها مسرح الرعب. واخيرا الساعه 2 الظهر حد من الدكاتره بيحس ان ايه ده، مارادونا شكله تعبان فعلا. انا عندي فكره، ما تيجوا نتصل بالاسعاف. اللي بيحصل ان الاسعاف بتيجي بعد ساعه ونص كامله، بيكون مجياها من غير اي لازمه، لان في تمام الساعه الثالثه من عصر يوم 25 نوفمبر 2020 بتنتهي معاناه مارادونا وبتنتهي حياته. دي اخر لحظات من العذاب، عذاب في لحظات الموت الطويله، وعذاب اطول بكتير مع حياه غريبه وعجيبه، حياه استمرت 60 سنه بس، من طفل صغير فقير مولود في الارجنتين الى نجم عالمي الناس كلها بتحبه، اصدقاء رؤساء دول، لاخيرا شخص وحيد عجوز منبوذ ميت لوحده. حتى الاطباء اللي كانوا حواليه اللي المفروض يساعدوه ما ساعدوهوش. مارادونا يا عزيزي بلا شك واحد من اساطير القرن العشرين، دييجو ارماندو مارادونا، اللي قبل ما يودع العالم ساب لنا وراه ارث معقد وغريب. مارادونا ما كانش مجرد لاعب موهوب، هو مش زيكو، هو مش رومانيجيه، هو حاجه ابعد من كده واعقد من كده بكتير. مارادونا كانت قصه الانسان الفقير جدا اللي شايف نفسه مسيح الفقراء، حلمهم املهم انهم ممكن يطلعوا من الحضيض في يوم من الايام. مارادونا كان قصه الضعف الانساني وقد ايه الشهوه ممكن تغلب انسان وتدمره. مارادونا هو قصه كره القدم، قد ايه اللعبه دي معقده قادره تكون الناس حلم وامل، وقد ايه ملاعبها كمان ساحه للبحث عن العداله، البحث عن الانتقام والمجد والقوه والفخر. قد ايه قادره تدي الانسان مجد، وقد ايه بمنتهى القسوه تقدر تنزعه منه. هو مش مجرد ملعب اخضر مخطط، دي ساحه للصراعات والمعارك، ساحه للنفوذ والسطوه، حرب بين الشعوب والسلطه، حرب بين الفقراء والاغنياء. صحيح ان صعب الضعيف فيها يكسب، بس لما بيكسب بيسرق من العالم لحظه استثنائيه. انا بالرغم من كل هذه الاوجاع قادر افرح، حتى لو كانت فرحتي 90 دقيقه. مارادونا بيموت بس بيسيب وراه اسطوره كبيره جدا، كواحد من اشهر واهم اللاعبين على مر التاريخ، والغرابه والطرافه كافشل رياضي، بس هو اجمل افشل رياضي في تاريخ كره القدم. بس كده يا عزيزي، اخيرا وليس اخيرا، بس تشوف الحلقات اللي فاتت، تشوف الحلقات الجايه، تنزل بص على المصادر، ولو فيك حيل تشترك على اليوتيوب. اقول لك على قصه غريبه شويه. عارف يا عزيزي مارادونا عمل ايه لما قابل لورديانا؟ هي ابو حميد رقصها. عارف يا عزيزي ليه كل علاقات مارادونا بتفشل؟ ليه يا ابو حميد؟ عشان كل ما واحده تشده يشدها. تعرف يا عزيزي ايه الفرق بين مارادونا وتير شتيجن؟ ايه يا ابو حميد؟ مارادونا بيعرف يستخدم ايده.